السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اولا بغيت نشكركم بزاف على التعليقات اللي حطيتوا لي في الفيديو الاخير. ما شاء الله، يعني شفت اقبال على الكيكه، دونك الحمد لله انها عجبتكم. ثانيا كنرحب بالناس الجدد اللي يدخلوا معايا في القناه، دونك كنقول لكم مرحبا بكم. نتمنى ان المحتوى يعجبكم. دونك اليوم كما كتشوفوا انا جبتكم معايا الكسكو. هذا الفيديو صورته في الوقت ديال الكونفينمون، فاش كانوا حبسوا علينا هذوك لي برودوي نون اسونسييل. دونك الفيديو انا صورته هذه مده من شهر. انا جبتكم بالنسبه للناس اللي في الحقيقه ما كيتقداوش بزاف من الكسكو وباغيين ياخذوا لي برودوي بيو اون غرو. دونك سي بور سا انا جيت باش نوري لكم. ممكن انكم تكونوا ما عارفين شي حاجه، دونك هذا الفيديو هو باش انه يفهمكم ان شاء الله. فوالا، دونك انا بغيت نوريكم هذوك لي برودوي بيو اللي كناخذ اون غرو هنايا في كوسكو. كما كتشوفوا هذا البرودوي ديال لا ليسيف، دونك اللي كنت خديته مؤخرا. بالنسبه للماعن، دونك عندنا هذا ديال بيوفير ايضا كناخذو اون غرو 4 لتر، تقريبا كيدير $10. هذوك كناخذ مثلا 700 مليلتر كناخذها ب $3.49 في طو. دونك اقتصادي. بالنسبه بالنسبه للخبز عندنا هنايا كما وريتكم ديغنيغمون. عندي هذا اللي باللومبالاج، يعني كتشوفوا فيه لومبالاج اورانج. هذا كيجي رطب ويعني فيه بزاف ديال الكران وهذا. وبالنسبه للاخر اللي باللومبالاج خضر، فهو كيجي شي شويه قاصح. دونك بالنسبه للناس اللي ما عندهمش مع الخبز قاصح ما ياخذوش هذا، كنصحهم ياخذوا الاخر باللومبالاج اورانج. دونك هنايا عندي لا طوماط سوريز، حيت انا كتعجبني بزاف وكناخذها هنا اون غرو. دونك فوالا طوماط بيولوجيك بالثمن ديالها تقريبا كيدير 98، يعني $9 تقريبا. هنايا الحليب كيجي ارخص من الطو، دونك كيدير 4.49 الوغ كو الطو كيدير تقريبا 5 حتى 6. هنايا عندي لا سالاد، دونك سالاد فورمه كبيره شويه كدير 3.39 جو كروا، دونك رخيصه بارابور للطو. دونك انا خديتها. كاين ايضا عندنا هنايا الجزر، هذوك لي بيبي كاروت او لي ميني كاروت. دونك ممكن انكم تستعملوهم في لي سالاد، في لي جو، او انكم تاخذوهم غير كومسا. دونك يديروا 96 فيهم تقريبا جو كروا 2 كيلو جو كروا. هنايا البلوي، دونك 500 غرام كيدير تقريبا $7. دونك بلوي بيولوجيك. هنايا كنت هضرت لكم على الاسماك. دونك كما كتشوفوا عندي هنا الصول كيدير $17 تقريبا، صول سوفاج. كاين بزاف ديال الانواع الاسماك طبعا، ولكن انا كنمشي بزاف الاسماك اللي هي كابتور سوفاج، يعني اللي ماشي من ليلفاج، باسكو في ليلفاج كيعطيهم مواد اللي هي شيميك، وايضا كيعطيهم دي هرمون. هنا كتشوفوا لو سومون، دونك كيدير تقريبا $38 او $39، دونك 39 تقريبا في 9 ديال القطع. دونك بارابور لهذاك اللي اللي وريت لكم في الفيديو ديال الاسماك، كنت خديته في نوريف. دونك سي لا ميم شوز، غير هذا كونجلي. دونك 1 كيلو 36 كيدير سي لو ميم بري تقريبا.
دونك فوالا سوفاج ديال لاسكا. ايضا لا مارك سوكي. دونك في الحقيقه كينفع بزاف. انا تقريبا السومون كنديرو 2 فوا بار سيمين. ايضا بغيت نوريكم هذوك لي كروفيت نورديك. دونك حتى هي كابتور سوفاج. هادو سون ترو بتي يعني صغار، كيجيو بنان في لي سوب شينواز، في البسطيله. ايضا ممكن ايضا كنديرهم مع الوصفه، واحد الوصفه ديال الكينوا ان شاء الله شي مره نبارطاجيها معكم. دونك فوالا سي لا كابتور سوفاج 675 غرام، فيها تقريبا 3 بتي ساك. دونك اقتصاديه ومزيانه. كيعجبني هذا لانه فعلا كيجي بنين. بالنسبه للخضار هنايا لي بتي بوا كيديروا 11 دولار. دونك تشكوا فيها 2 كيلو. كاينين هنا ايضا واحد الخليط ديال الخضار فيه الجزر والمايس الذره. هنايا كاين اللوبيا الخضراء حتى هي كناخذها، كتبقى عندي مده. دونك ولي باش ناخذها شاك فوا في الطو. دونك كناخذها هنايا 9.49 حتى هي. هنايا كاين الخليط ديال الخضار السوتي، ولكن في الحقيقه ما كناخذهاش لانها ماشي بيو. دونك انا مضروبه على شي حاجه سميتها بيو. هنا البروكولي حتى هو بيو كناخذو حتى هو، كينفع بزاف يعني وقت ما احتاجيت نديرو في لي سالاد او في الشوربه او كومبانيومون ديال الوصفات ديالي. هنايا العسل الاستعمال اليومي، يعني بالنسبه للناس اللي بغاو يديروا مع المسمن او مع لي بانكيك، ولا يحليو به مثلا الشاي ديالهم او القهوه، مزيان حتى هو. هذا الزيتون كنت وريته لكم ديجا، الزيتون بيولوجيك كيدير 49. الحقيقه كاين بزاف مؤخرا ديال لي برودوي بيو في كوسكو، وكناخذهم اونغو لانهم اقتصاديين. انا عندي الكينوا كدير 11.99 فيها 2 كيلو. هنايا الطوماط صوص طوماط. دونك كناخذ 3 كونتونون ديال صوص طوماط. هذه كتجي لذيذه في الحقيقه مع لي بات ومع الحريره ومع. دونك 3 كيديروا 10.49. اقتصاديه وبيولوجيك بيان سور. دونك كاين فيهم جوج الانواع، كاين حتى هذه. دونك فوالا في حقا كلهم بنان، كان استعملتهم بجوج. دونك كلهم عندهم نفس، غير هذه شويه غاليه. دونك 12.99، الاخرى كدير 10.49. انا عندنا الغيزان فوالا فيه 2 ساشي. البوانيت هنا تقريبا 2 كيلو. دونك كيدير 15.49، كيبقى مده حتى هو. هنايا عندنا التمر ولا كنت جا وريتو لكم قبل 7.89. فيه تقريبا 1 كيلو. هنايا هذه الشريحه دونك 1 كيلو 13 اورغانيك حتى هي مزيانه. كناخذها كتعجبني بزاف. دونك 13 دولار تقريبا. يعني توسكي تقاوت اللوز قرقاع وهذا ماشي بيو عند كوسكو. دونك ما كناخذوش، كناخذو في عند الطو. هنا زيت الزيتون لان كتشوفوني كنطيب بها دائما. دونك هي اقتصاديه، كتبقى عندي مده طويله. بيولوجيك، بريسيون افخوا. دونك بروميير بريسيون افخوا. كتجينا هذه من تونس. دونك فوالا لي سيرتيفي ايكو سيرت. هذه واحد المنظمه ديال
سيرتيفيكاسيون بيو. هنا كدير 14 دولار، دونك جوج فيهم 2 لتر تقريبا. انا فريمون نقصوا الثمن ديالها لان دي فوا كتكون 17، دونك على حسب كل مره باش الثمن اللي كنلقاو، ولكن ما كتفوش 18 دولار. هذه الخلطه ديال لي غران اللي كنت وريتكم في لا سالاد، الفيديو ديال لا سالاد الاول اللي كنت درت في القناه، فريمون زوينه، كتعطي واحد لو كروكون للسالاد، بيولوجيك حتى هي، تقريبا فيها 1 كيلو، دونك هي كدير 12 دولار. عندنا ايضا السكر كيدير 11 دولار، فيه تقريبا 4 كيلو ادمي. انا باقي عندي، ولكن انا ما كنستعملوش نهائيا، الا جا عندي شي حد بغيت ندير ليه شي كيكه ولا شي حاجه كنضيف ليها شويه سكر. هذا الكاكاو كنت درتو لكم في الكيكه في اخر فيديو، يعني بيولوجيك، كيدير تقريبا 10 دولار. دونك فوالا. كنت خديت ايضا البودره ديال اللوز هنايا في كوسكو، حتى هي تقريبا كدير وقيله 14 دولار يمكن، هي غاليه شي شويه. دونك فوالا. ساليت وغادي نرجع ان شاء الله للدار. ما تقديتش بزاف لان ديجا عندي في الدار حوايج اللي كيبقاو عندي. انا كنتقدى في كوسكو مره في الشهر. كاينين دي شوز اللي كناخذوهم مره في 2 سيمين، بحال مثلا داك الخبز كيبقى عندي 2 سيمين. ايضا البيض، لا البيض يقدر يبقى عندي حتى 3 سيمين. بالنسبه للبيض انا كنت قلت لكم في الفيديو ديال الاول، قلت لكم في انه 30 بيضه كدير 10 دولار، ولكن في الحقيقه هي فيها غير 24. دونك استسمح على الخطا. كنتمنى ان الفيديو يكون يعجبكم. طبعا الناس اللي كيمشيو للكوسكو يعني ما كيشوفوش مثلا وما كيعرفوش هذوك لي برودوي بيو او ما جربوهمش من قبل، فانا وريتهم لكم بتجربه. يعني داكشي زوين، عندهم اقتصادي وبيولوجيك، فما تخافوش انكم تاخذوهم وتجربوهم. وطبعا الا كان شي حد ديجا كياخذ فمزيان، تبارك الله عليكم. شكرا بزاف على المتابعه. غادي نخليكم مع بعض الصور. ما تنسوش انكم تعملوا لي لايك الفيديو الا كعجبكم، وايضا تخلوا التعليقات ديالكم الا عندكم شي استفسار طبعا، ولا عندكم شي حاجه عجبتكم او ما عجبتكمش، مرحبا بكم. مرحبا ايضا بالناس اللي كيشوفوا القناه ديالي اول مره. اذا عجبكم المحتوى مرحبا بكم، اشتركوا في القناه باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. انا الهدف ديالي هو انني نوصل لكم كل ما هو بيو، يعني اللي انا ممكن نلقاه هنايا في كندا، في موريال بالضبط. دونك ان شاء الله نتوفق انني نوصل لكم معلومات تنفعكم وتفيدكم ان شاء الله. شكرا بزاف، تهلاو في ريوسكم، و الى اللقاء ان شاء الله في فيديو جديد. تهلاو في ريوسكم، والسلام عليكم ورحمه الله.